ذولا مستشيخين جدد 24 ساعة ينشر، صار بهم مرض ما النشر. اليوم كنا في فاتحة فلان ابن فلان في الديوانية، واتجهنا إلى محافظة بابل إلى قبيلة فلان للتراضي والصلح، واليوم حضرنا زفاف ابن فلان على الغربي، واتجهنا إلى الزعفرانية البغداد وحلينا أطلاب فلان شيء. اليوم الله رزقنا بزيارة علي بن أبي طالب عليه السلام، واتجهنا إلى موسى الرضا بن الكاظم. انتم 24 ساعة حاطين جروبات وتنشرون. زين هذا الشيوخ باقي اللي هي شيوخ صحيح هم تنشر. هذا مير زبيد، شيخ الأقرع، شيخ بعيد، شيخ طفيل، شيخ رفيع، شيخ بدور، شيخ حواتم، شيخ أبو سلطان. هذه ما تنشر لأن هي مقتنعة بنفسها الشيوخ. أما أنت ما تريد تطلع لي شيخ تنشر 24 ساعة تنشر، يا أخي والله عيب وصعبة وزحمة. حاط لك group ولابس لك صايب 75,000 والديانة تركض وراك. شوية اركض تصير مدروب بعشيرة مثلا، اخدم عشيرة خليه تنشرك. شنو مثلا انت هالساعة يوم انك طاير 24 ساعة، يعني هذا فيس التواصل الاجتماعي يسويك شيء.